Je n'étais pas dans un parti politique, je n'en fais pas Oui, نخرج تو. اي سيد الرئيس. تمشي به. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالاخوان الاعلاميين موجودين على الصحافة المقروءه والصحافة، يعني كامل الصحافة الموجودة معنا اليوم. هذا اليوم اشرف السيد رئيس الحكومة اليوم على اخر مجلس وزراء السيد مهدي جمعه الذي خصص النظر خاص، ونشكركم انتم كصحافه في هذه الفترة. تفضل السيد رئيس. بارك الله فيك. أنا ما عندي ما نحب بالمناسبة هذه نتوجه لكم بالشكر انتم الاعلاميين اللي تابعتونا في مده العام هذايا في الحكومه. بعد ساعات تعبناكم، بعد ساعات نخليكم تستناو، فشكرا للحضور لهنا، ومن خلالكم نحب نشكر كافة الاعلاميين. مرة اخرى نشكركم، نشكر عائلاتكم زاد كيف كيف اللي تعبت معكم، ونحب زاد كيف كيف باش تجينا فرصة ان شاء الله نهار الجمعة نحب نتمنى كل التوفيق للحكومة الجديدة. المهم المستقبل. أهم التحديات اللي تواجه الحكومة. مستوقف الحكومة.